السلام عليكم خوتي خواتاتي. توحشتكم. سمحوا لي شحال هذه ما حطيت لا فيديو ولا حتى شي حاجة. ايوا الظروف وهذا ما كان. دابا اليوم جيتكم بواحد شوية ديال الزيتون، غير شوية ماشي بزاف. هانتوما شوفوا معايا راه رقيق، ولكن جيت نعطيكم غير الطريقة ديال الزيتون. كاين بعد شي حبه تامر، هانتوما شوفوا معايا، وبعد شي حبه شوفوا كي دايرة، سبحان الله العظيم بحال رقيقه. لكني انا غنحافظ عليه، غادي نقادو وغادي نحطوه في الطبسيل. الزيتون الكحل عزيز عليا وعزيز على كل مغربية ومغربي. الزيتون يتحط في المائدة، سبحان الله العظيم كيعمر العينين. ملي كنحطوا الزيت البلدية والزيتون خصها تكون عندنا في المحل ضروري. ودابا غادي نوريكم الطريقة ديال الخضر بوحدو. هذه يلا 2 كيلو الزيتون ماشي بزاف، غير نعطيكم الطريقة كيفاش نديروا للبنيات اللي مبتدئات الزيتون الخضر والزيتون الكحل. تبعوا معايا. دابا غادي نعزل هذا الخضر بوحدو، نتوما شوفوا معايا. عاد غادي نعطيكم الطريقة كيفاش غادي نهرسوه. قبطت لي التليفون هكا. غادي نديرو الخضر بحال هكا ونعزلو بوحدو. بعد ما نعزلو غادي نوريكم الطريقة كيفاش كنديروا له. والكحل حتى هو غنعطيكم الطريقة ديالو. وزوين بحال دابا اللي ما عندهاش الزيتون تشري كيلو ولا 2 كيلو، ساهل تصاوبو في البيت ديالها، ما تشهاش الزيتون تيجيها كيبقاو يتشهوا الزيتون فوقاش يوصلهم من البادية ولا هذا. ساهل نشريو كيلو 2 كيلو نصايبوه ونحيدو شهوتنا من الزيتون. الحمد لله كلشي دابا ولا ساهل، كلشي قريب، كلشي الله يجعل البركة في هذا اليوتيوب. قربت سهلت المأموريات علينا، اللي ما عارفينهاش بنياتنا يعرفوها. دابا حنا انا عزلت الخضر ها هو بوحدو، ها هما شوفوا معايا. واخا يكون فيه شي شوية د الكحل من هنا ماشي مشكل، والكحل بوحدو. دابا الكحل غنخليوه في اتساع، غادي نجيب الخضر. هانتوما شوفوا معايا، كتجيبوا واحد الوصلة ديال الخشب بحال هكا، وتجيبوا الكاس وديروا الحبة ديال الخضر، نجيبوا الزيتونه بحال هكا، ونجيبوا الكاس ونديروا لها هكا، ما نهرسوش حتى نوصلوا للعظم، غير بحال هكا. نرجعوا لهنا باش نحطو في الطبسيل. صافي كنديروا له هكا، غير نحسوا بداك بهادي تحلات شوية. الا تهرس العظم غيبقى يحصلنا في الفم ديالنا، غير نحسوا بالجلده تحلات باش يدخل فيها الماء. صافي وكنمشيو بحال هكا. كيلو الزيتون 2 كيلو، المهم اللي عندكم. وديروا الصباعيات، انا ما عنديش مشكل في يدي. دابا نتوما بنيات اليوم ما كتبغيوش يديكم يكحالوا، ديروا الصباعيات يديكم، لان الزيتون كيخلي الكحوليه في اليدين. انا ما عنديش مشكل، راني مرا كبيرة، يكحالوا يدي ولا يجلسوا ماشي مشكل. ولكن نتوما بنيات اليوم ديروا الصباعيات، لان الزيتون راه كيكحل يدين. بحال كتنقيو الخرشف. دابا غادي نمشي عليه بحال هكا حتى نكملو ونتلاقى معاكم. دابا انا هرستو كله، هانتوما شوفوا معايا هو كله. دابا غادي نغسلو مزيان ونديرو في الشبيكه يتقطر، وعاد غادي نديروه في واحد الباطه. من بعد ما كنديرو في الباطه كل نهار كنحيدو داك الماء اللي كيبات فيه ونعاودو نديرو له ماء واحد اخر، نحيدو داك الماء اللي بات فيه ونعاودو نديرو ماء واحد اخر، كنبدلو عليه الماء واحد 4 ديال الخطرات ولا 5، وكيولي حلو زوين. داك الساعات نجبدوه. كاينه اللي كتبغي نشرملوه بالسودانيه، شوية ديال الكمون وشوية ورقة سيدنا موسى وشوية ديال الثومه وزويته بلديه، ونديروه في الثلاجة كل ساعة نحطو شوية. وكاينه اللي كدردر عليه غير مليحة وكتحطو فوق الطبلة. انا بالنسبة ليا كندردر عليه غير الملحة. ها هو الاخر موجده، انا غير بالمليحه كنبغي، انا غير بالملحه. ها هو دابا راه واجد الماكله، راني حاطاه في السوينيه كنفطر به. وهذا ما كان بنياتي، وغادي نتلاقى معكم من بعد. الماء غسلتو ودرتو في الباطه، غادي يبقى هكا وكل نهار نبدل عليه. ها هو تبارك الله، هادشي الخير والبركه، الحمد لله. ونبدل عليه الماء، وبعد ما نبدل عليه الماء غادي يحلى. هاد المرورية هي كتحيد دابا منه، غنخليوها دابا على جنب، وغادي نوليو لهذا الكحل. هذا الكحل ما غاديش نضربوه بالكاس، غنديرو غير بيدينا هكا. هانتوما شوفوا معايا، غير بيدينا بحال هكا غادي نمشي عليه كله بحال هكا كيف ما شفتوا معايا. هبطوا يديكم بحال هكا باش تبغيو تبزطوا، غطى لكم داك الدرد ديال الزيتونه، غيطير لكم عينيكم ولا لحوايجكم وكيبقى مطبع. ديما يديروا يديكم هكا فوق الزيتون وبزطوها غير بحال هكا شويه، غير هكا شويه. هذه ما نديرولهاش الماء، غادي نديرو لها بحال هكا، وغادي نغسلوها حتى هي في الشبيكه تقطر. بعد ما نغسلوها غادي نجيبو واحد الميكه، وداك الميكه غادي نجيبوها نحطو حتى يتقطر هاد الزيتون. وملي غنديروها في الميكه هانتوما غادي تلاقاو معايا تشوفوها عاوتاني كي غادي نديرو لها. هانتوما هاد الحبيبات الصغيورين ها هما تاهما كيتبزطو، تاهما كيجيو زوينين في الماكله. كنبزطوهم غير شوية بيدينا، هانتوما شوفوا معايا، هانتوما كنبركو خلاص ما كيتهرس لا عظم لا والو، غير بيدينا كيف باش تدخلها هذا، باش يدخل الملحة، تدخل الملحة للزيتون، حيت هذا ما غنديرولوش فيه الماء، هذا عاوتاني طريقته بوحدها، ما غاديش نديرو فيه الماء. صافي غادي نكمل بحال هكا نستمر عليه، منين نسالي غادي نتلاقى معاكم. كيف ما شفتوا معايا دابا هو غادي، انا كنبسطو بيدي، غسلته تغسل مزيان بالماء، تحيدوا منو داك التراب وداك الشيء. ودابا انا غادا معاه دقه دقه حتى نكملو. بعد ما نكملو انا نوريكم الطريقة. كنجيب واحد الخريشه د الميكا بحال هكا وكنديرو بحال هكا فيها، كنديرو عليه شوية ديال المليحه، هانتوما شوفوا معايا. شوية د المليحه، دابا هذا ما كنديروا له لا ما لا والو، غير الملحة، وكنخليوه كنغموه بحال هكا ونتقلوه. غادي نديرو تحت هاد البويطه ديال الطاسه ديال السميك ونتقلوه ونخليوه عاد كيزيد يتعاون بحال هكا بالتبزاط. اللي عندكم الكمية اللي عندكم ديروها. دابا انا غادي غير وريتكم كيفاش، وغادي نكمل هذا معاه ونديرو كامل. هذا كيبقى واحد ما تبدلوا عليه حتى شي حاجة، هذا كيبقى عاوتاني واحد ديروا عليه 7 ايام وطلعوا عليه بالكم حلو. الجهد اللي غادي تبغيو نتوما تاكلوا غادي تجبدوه، ما بالكمش خليوه يزيد يحلى. بعد ما يحلى كديروا له واحد شوية السودانية، شوية د الكمون، وشي 2 دروس ديال الثومه غير كيتهرسوا يترموا باش كيطلقوا الريحة. اللي كيبغي الثومه، اللي ما كيبغيش الثومه ما يديرهاش، واللي بغى عاوتاني يخليه غير بالملحه يخليه غير بالملحه. وهذا ما كان. وكنحطوا الطبيصلات ديالنا بحال دابا، هذا غير 2 كيلو الزيتون تبارك الله اللهم وبارك. انا غنحط منها 2 شكيلات فوق الطبلة مع الزويته. ايوا خلاص، وداك التخربيق الاخر، داك الزبدة وداك الفرماج اللي قد عليهم. انا عندي هادشي هذا احسن من الزبدة وحسن من الفرماج، احسن من كل شيء. 2 حبات الزيتون احسن لي من اي حاجة. صافي، وكنحطو في الطبيصل ديالنا وكناكلو بالصحيحه والعافية، وتبارك الله عليكم. مازال نتلاقى معكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله، عاوتاني نعطيكم شي حاجة جديدة باذن الله. وتهلاو، وهذا ما كان.